بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم عائلة الشباني، كي راكم؟ بخير وعلى خير، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير. الإخوان، هذا الموضوع اليوم غادي نديروه شوية خفيف بالنسبة لواحد المشكل طاح فيه واحد الأخ من المحمدية وخدم فيه واحد ال quantité كبيرة وضرب ليها les manches. هاد الطيحة اللي كيطيح بها هنا دار 8 سنتيم، وديك 8 سنتيم جاتو من هنا وبقات مبوقه ليه، وفي نفس الوقت روتوش جاتو خاسره. ولهذا الاخوان قلنا هذه المعلومة البسيطة اللي علمنا عليها الله نحطوها للاخوان والاخوات باش ما يبقاوش يطيحوا في هذا المشكل حتى هما. لحقاش الاخوان 8 سنتيم و7 سنتيم و6 سنتيم كنطيحوا بها في الطايات الصغار، الطايات الصغار اللي كيكونوا عندنا 6 سنين، 8 سنين، حتى 10 ولتحت، هادو كنطيحوا ب 8 سنتيم، 6، 7. ولكن بالنسبة للطايات الكبار الاخوان راه كيطلبوا اكثر، والطريقة اللي غادي تخدموا بها ال manche دابا باش يكون من taille L والفوق هي دي اللي غادي نشاركوها ان شاء الله. وما فيها باس الاخوان الى اجتهد الانسان وقلب على اساتذة، تبارك الله راه كاينين في اليوتيوب، راه ماشي ضروري القناة ديالي نقول لك انا دخل رانا داير فيديو ولا ما داير، لا، راه قنوات تبارك الله راه فيها اساتذة اللي فين نبان. انا راه عطاش، كنت خياط في المعامل، ما كنت modéliste، ما كنت traceur، ولكن الاخوان ملي دعات الضرورة وعدت كنخدم راسي رانا بديت كنجتهد باش نتعلم، باش ما نبقاش هذا يطراسي ليا، هذا يفصل ليا، هذا نبيع ليا gabarit. كما كنوصي الاخوان، انا غنبيع لك ال gabarit اليوم وغدا تبغي taille اخرى ثاني نبيعها لك، لا. هذا هو المشكل اللي باغي الاخوان يتفادوه، يبدا يجتهد باش يدير gabarit راسو ويخدم راسو ويفصل راسو. بالنسبة للفصاله، الفصاله انا النهار الاول الاخوان انا رانا بحالي بحالكم، انا فصلوا ليا واحد جوج خوت جزاهم الله خير، صحابي كانوا معايا في المعمل وداروا معمل ديالهم الروسهم وعادوا خدامين الروسهم. والوقت اللي بديت انا راسي تواصلت معاهم وقلت لهم راه كاين وكاين وكاين، قالوا لي جيب هذيك السلعة اللي عندك وغنفصلوها لك، وبالفعل فصلوها ليا بالموتور وجبتها وبديت خدام. ولكن بديت كنجتهد الاخوان حتى دابا انا عدت كنفصل الناس حتى في سبيل الله، بان عارف هذيك الوقت ديال البديه النهار الاول غادي تبدا رانا عارف بالحق ديالها. وشحال من واحد فصلت لي دابا هنا في هذا المحل كان يسمع في سبيل الله. هذا هو اللي كاين الاخوان، باننا عرفت هذاك les gestes اللي داروا معايا دوك الاخوان جزاهم الله خير، راه ما ننساهش. ولهذا الاخوان اجتهدوا باش تبدا تفصل راسك وتبدا تراسي راسك وتخرج ال gabarit ات راسك. كي كيقولوا واحد المثال ان اللي عمى راه كيدير عكاز واللي جدم كيدير قدح، يعني مهما دخلتي لل domaine خاصك تجتهد فيه باش تبدا تخدم الخدمة ديالك. كيف ما قال لي الاخ والنامس، قال لي راه غادي نخدم هاد السلعه، صيفط لي شي molletonné وقال لي رانا غنخدمو وغنديه للمصلوح يصلحوه ليا. مالي المصلوح، وعلاش اللي غتديه للمصلوح وانت السلعة خاصك ترخصها ولا تغليها؟ الا كانت البياسه كطلع عندك complet في المحل وكتطلعها بيدك كاملة راك كطيح رخيصه. الا جيتي تصير عليها المصلوح وتصير عليها هادي وهادي وتديها لعند مول المصلوح وهذا وتديها للسورجي تسورجيها، يعني هنا راك كتغلي فيها. وملي كتغليها وتدخل للسوق كتلقى راسك انت باش طايحة عليك كيبيعوا فيها. هذا هو المشكل الاخوان اللي كنقول للاخوان والاخوات يجتهدوا. كاينين اساتذة تبارك الله اللي هما في اليوتيوب، راه الصراحة راهم كيحطوا لكم موديلات و gabarit ات ديال عالميين، ماشي كيخدم من راسو. لا، حنا كيما بدينا خدمة السوق ما فيهاش شي contrôle final اللي غادي توحل فيه ولا غادي تقول راه غادي، لا. ولكن خدمة السوق مقبوله، كل قمح كيجي كيالو، ولو الخدمة ديالك ناقصه راه غدوز، ولكن خاصك تجتهد وتحسن الخدمة ديالك باش تعود qualité. ولا عادت qualité راه كتطلب الثمن وكتقبل الثمن. هذه من جهه. اليوم الاخوان غنطول عليكم فيديو، غادي نبقى داوي، غادي نبداو على الله، نتكلوا على الله وغادي نوريكم الطريقة. بشحال غادي نطيحوا في العبار ديال ال manche باش ما يبقاش يجيكم هذا المشكل هنا بحال هذا. شتي دابا كيمسانتري بحال هكا، ما كيبقاش ديك التبويقه هنا وخارج من هنا. راه ملي خدم في هاد ال quantité كبيرة هاد الاخ من المحمدية وهز القبيه بحال هكا، كيبان هنايا مقوفل طايح حتى لهنا، يعني هنايا retouche. دابا ملي كتهز البياسه، وهاد الوصية راه ما تقتل ما تحيي، اي واحد واي وحده صوب gabarit غادي يخدم بياسه وحده ويمونطيها، ومن بعد يمونطيها يهزها ويكونتروليها ويشوف الديفوات اللي فيها. فين ما بان ليه شي retouche كيصلحو في الكارطون، راه كيتصلح في الكارطون. الطريقة باش كيخدموا المعامل، راه ماشي حنا غادي نجيو نديرو شي خدمة من روسنا حنايا وحنا ما عارفينش. حنا كنتبعوا الطريقة باش خدامين الناس وناجحين. المعامل باش كيخدموا بهاد الطريقه، كيضرب ال gabarit وكيصوب بياسه وكيجمعها وكيكونتروليها وكيشوف الديفوات اللي فيها. عندي ال défaut في ال poignée ولا في ال col ولا هذا، كيمشي يصلحو في الكارطون. من بعد كيصلحو في الكارطون، كيرجع يضرب موديل، يضرب échantillon اخر، كيجمعو وكيبان ليه طايح مزيان، عاد كيدخلو لل matelas، عاد ال coupeur يبدا يقطع. ماشي بحال الاخ دابا ما خدم لا ب contrôle لا بوالو، حط ال gabarit وبدا كيفصل، خرج ليه هاد ال défaut هنايا. دابا غادي يبدا يفتق ويبدا يعاود في ال manche. ولهذا الاخوان هذا ال retard خاصكم ما تطيحوش فيه. هنايا الاخوان نتكلوا على الله. الاخوان كنبداو ب la base ديال ال manche هو الاول، كنديروا ليه سطوره بحال هكا. دابا هاد السطوره هما اللي كتبازيو عليهم العبار. كيبان لكم مزيان الاخوان؟ الاخوان هنا ملي كنجيو مثلا عندنا 24، عندنا 24 سنتيم taille L مثلا، غنلعبوا على taille L. taille L عندنا فيها 24. كنجيو هنا الاخوان كناخذوا 15 حتى 14، 14 حتى ل 15 سنتيم، كنرسموها هنا وكناخذوا العبار ديال taille L اللي عندنا في ال manche 24. ديك 24 الاخوان غادي ناخذوها بحال هكا، هيا هنا، هيا هنا، وغنكونتروليو واش عندنا هنا 15 ولا 14. هيا الاخوان هنا 14، هاي هنايا. هنايا الاخوان كناخذوا السطر ديالنا عادي، يعني الاخ اللي خايد من هنا لهنا 8، 8 راه ديما غيبقى لك غتبغى التبويقه هنايا، لحقاش taille كبيرة هادي. 8 6 راه كناخذوها في الطايات الصغار، 6 سنين، 8 سنين حتى ل 10 سنين ولتحت. اما بالنسبة للطايات الكبار دابا بحال هادي taille L غناخذوه فيها من 14 حتى ل 15، 13، 14، 15، باش كتجيك ال manche مسانتري، ما كيجي لا مبوق ما من فوق هنا ما والو. واخا هنا الاخوان كنجيو لهاد la base ديال السطر اللي درنا، كناخدو 2 سنتيم كنطراسيوها بحال هكا، وكنجيو من ها هي وكنقسمو العبار اللي بقى عندنا ديك 22 كنقسموها. وفي نفس الوقت الاخوان كناخدو سنتيم هنا الفوق بحال هكا سنتيم، وكناخدو من هنا سنتيم. وفي نفس الوقت الاخوان كنتبعو الطراسيه ديال السنتيم اللي درنا باش نطيحوها لهيه في القنت ديال ال manche بحال هكا، كطيح هنا في القنت، وكنقلبوا ال pistolet وكنجيبوها لهنا للوسط. هاد القسمة اللي درنا كنحطوا عليها ال pistolet بحال هكا الاخوان، وكنلاقيوها مع الدورة اللي درنا هنا. من بعد الاخوان كناخذوا عاوتاني هاد الطراسيه اللي درنا ديال هاد السنتيم، كنجيبوها بحال هكا، كنحطوه على الطراسيه مقاد، وكنجيبوه نلاقيوه مع هاد الوسطاني. هنا الاخوان هاد 2 سنتيم اللي دخلنا بها هنا هي اللي غنلاقيو معاها التلاقيه هادي بحال هكا. كنجيبو التلاقي معاها هي نيشان، ما كنمشيوش للقنت ديال ال manche. فهمتوا الاخوان؟ ما كنمشيوش هنا للقنت، كنجيو هنا وكنطيحوا هاد القنيت هذا بحال هكا التقطيعه بالمقص باش كيجينا هو هذا. هنايا الاخوان كيبقى لينا الطول كنديروا فيه 60 سنتيم، taille L كدار فيها 60 سنتيم بحال هكا، كنطراسيوها. ومن بعد الاخوان كنقادو المثلث مع السطر بحال هكا، وكنديرو السطر ديالنا مقاد. عاد كناخدو العرض ديالنا لتحت 15 ولا 14، شوف اللي باغي 14 ولا 15 على حسب، الا بغيتيها مجموعة ولا بغيتيها في نفس الوقت. الاخوان كنلاقيو القنت ديال التركيز مع التحت وكنسطرو صافي. دابا ها ال manche عندنا هو هذا. اما اللي بغى يديرو évasé راه كيجي هنايا ثاني كيقسم الوسط وكيدخل هنايا بواحد السنتيم، كيدخل بواحد السنتيم هنا وكيدير ليه حتى هو ال pistolet بحال هكا و évaser. الا بغيتي ت évaser، بغيت تخليه بحال هكاك، تخليه بحال هكاك عادي بحال هكا الاخوان. ها وكتقلب ال pistolet بهاد الطريقة وكدير تلاقيه مع السطر قد قد. بحال هكا الاخوان نهرسو هاد القنيت هذا اللي عندنا هنا بحال هكا، وكتمشي كتعود évaser. دابا ال manche ديالنا هو هذا. المشكل اللي كان عندنا هنا هو هذا، هو صلحناه. ما نبقاوش نديرو 8، نديرو من 13 حتى ل 15 صافي الاخوان. وها ال manche هو هذا، باش ما يبقاوش الاخوان يطيحوا في المشكل ديال ال manche. taille L والفوق راه العبار اللي غديروا فيها هو هذا الاخوان. قل من هذا راه كيبقى العبون هنايا من فوق وكيجي retouche. هو هادشي اللي عطا الله. دابا الاخوان ندوزو للتويبات باش نوريكم التويبات اللي كاينين في ال manteau fixe ان شاء الله وبحول الله. ما عارفش هاد القضية تا هو خصو يرد معاه البال. هادو الاخوان هذا ال fixe، هذاك اللي صيفط للاخ صيفط ليه ال molletonné عادي، هذا ال molletonné fixe. شو الاخوان هذا molletonné fixe. هذا طروفه ديال ال molletonné fixe كيدير 55 درهم الكيلو، كنجيبوه من المعامل طروفه شيطين بثمن مزيان. وفي نفس الوقت الاخوان راه اللي بغى شي 50 كيلو كنصيفطوها ليه حتى هو باش يطيحوا عليه بياسات رخاص. شوف الاخوان هنا اللي بغى يخدم طروفه الاخوان هادو ديال المعامل، هذا خيط. شوف الاخوان ها هذا خيط، هذا ديال الخيط. ها هذا تخدم منه السروال، تخدم منه القبيه، تخدم منه التريكو. شوف الاخوان ها الطروفه راهم ماشي صغار، راه طروفه كبار. عاد نزيد هذا تا هو ال molletonné fixe. هاد اللون هذا كيخدموا به الدريات، هذا كيخدموا به الدريات. ها شو الاخوان، وفيه هاد اللون هذا، فيه هذا وفيه هذا تا هو، فيه هاد اللون. هادشي اللي عطا الله. اللوان اللي كاينين هما هادو، كاين هاد ال gris، كاين هاد ال gris، وكاين هذا، كاينين هما 4 اللوان، 4 اللوان اللي عطا الله فيه هما هادو. واللي صلى على النبي الله يرحم لي الوالدين، واللي بغى شي 50 كيلو في الطروفه ديال الماطله رخاص راه نصيفطهم ليه لاي مدينة كان ان شاء الله وبحول الله. الطروفه ديال الماطله رخاص اللي كيخرجوا 10 سنين ولتحت، 10 سنين ولتحت راه كاينين. اللي باغي شي 50 كيلو بثمن مزيان ديال الدراوش راه نصيفطهم ليه الاخوان لاي مدينة كان ان شاء الله وبحول الله. واللي صلى على النبي الله يرحم ليه الوالدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.